عندنا السؤال ده بيقول ازاي وهو السعار في سن 6 شهور. انا هنا كنت بتكلم على نزول الشارع. مبدئيا لو قعدنا نبص حوالينا مش هنلاقي ولا كلب مصاب بالسعار بيكون موجود في المناطق اللي حوالينا. احنا بندي الجرعة دي كجرعة وقائية عشان لو حصل ووجد كلب مصاب بالسعار او لعابه موجود في الارض وكلبك هيلحسه، فتبقى الدنيا في الامان. طيب ده معناه ان انا لما هنزل امشي كلبي هكون واخد بالي ومركز من سن 3 شهور 3 شهور ونص بعد ما يخلص التطعيمات الأساسية المسؤولة عن مرض البارفو. وكمان في دكاترة بتدي السعار اللي هو المستورد وبتديه من سن 3 شهور أو 3 شهور ونص، كده تكون قادر تنزل كلبك الشارع يتمشى ويبذل المجهود بتاعه، وكمان يبقى كلب اجتماعي بدون أي مشاكل.